السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو. كما وعدتكم هذه التتمه ديال لا سيري اللي كنت بديتها معكم. كل شابيتر درناه في فيديو، درنا ليه الكيستيونير ديالو، اسئله واجوبه. احسن اسئله يمكن لكم تلقاوها وعطيتكم الاجوبه ديالها، ناقشناهم وحللناهم باش هكا تكونوا فاهمين لي شابيتر بلا ما عاد تمشيو تقراو لا بواط ميرفي. ومن هنيت كنراجع معكم حيت ما بقاش بزاف الكونترول ولا ليكزامان ريجيونال. دونك تبعوا معايا هاد لي فيديو، انا غادي نحط لكم كاع لي فيديو في اقرب وقت، يعني 12 فيديو. كل شابيتر درت ليه فيديو ديالو، كل شابيتر درت ليه الاسئله ديالو الاجوبه ديالو، باش هكا تكونوا عارفين شنو عندكم وعارفين لا بواط ميرفي كامله علاش كتهضر وبالتفاصيل. يعني درت لكم الاحداث من كل شابيتر، في الاول ديال لو شابيتر، الوسط ديال لو شابيتر، وفي الاخر ديال كل شابيتر عطيتكم اسئله من كاع لي شابيتر، انطلاقا من شابيتر 1 حتى لشابيتر 12. ودابا كما كتشوفوا وصلنا للشابيتر 6، حتى هو غادي نناقشوه، غادي نعطيكم فيه اسئله حتى هما وجدتهم لكم، غادي نناقشوا الاسئله ونناقشوا الاجوبه ونعرفوا منين جبناهم وكيفاش حتى جبناهم. تبعوا معايا ونبداو بالسؤال الاول وغادي نقراو ونحاولوا نجاوبوا عليه. À quoi servirait ou bien à quoi servaient les jarres en poterie dans la salle d'école؟ يعني لاش كانوا كيصلاحوا دوك لا جار. لي جار هما الجرات، تنقولوا جرات مياه، يعني واحد الغيسيبيون ولا واحد الانيه ديال الطين كبيره كنديروا فيها الماء. هما محطوطه عندهم في المسجد ولا محطوطه عندهم في ليكول. لاش كتصلاح؟ واش كتصلاح à recueillir le beurre que les parents envoyaient offrir؟ واش كتصلاح باش نديروا فيها ديك الزبده اللي كيصيفطوا الوالدين مع الدراري للفقيه؟ كما كنعرفوا في القرى ولا فين تيكونوا الفقهاء كيقريو القران للدراري، بيان سور الوالدين كيجودوا عليهم وكيتهلاو فيهم، وهذا الشيء معروف عندنا بالكرم السخاوه. دونك كيعطيوهم شويه ديال الزبده، كيعطيوهم بارفوا الزيت، كيعطيوهم الحليب، البيض. دونك هادشي معروف عندنا في الثقافه ديالنا وفي التقاليد ديالنا معروف. دونك لاش كتصلاح؟ قلنا يا اما واش كتصلاح لديك الزبده اللي كيعطيوها للوالدين وكيصيفطوها مع ولادهم للفقيه، ولا à recueillir le lait des chaux apportés par les élèves، ولا حتى هما واش كتصلاح الحليب اللي كيصيفطوا الوالدين، à recueillir l'huile d'olive، ولا كتصلاح الزيت، ou bien à conserver l'eau pour rafraîchir les écoliers، ولا كتصلاح باش يديروا فيها الماء باش يشربوا منه لي زيكوليين. دونك هاد لابو هادي ولا هاد لي جار كتصلاح à recueillir l'huile d'olive apportée par les élèves. يعني هذا سؤال الا تحط لينا ولا شي حاجه تقريبيه ولا تحط لينا واحد لا بارتي باش نعرفوا لو باساج فين كاين ولا داك لو تكست فين كاين. دونك خاصنا نعقلوا ونعرفوا باللي هادوك الانيات اللي كيكونوا في المدرسه ولا تيكونوا في المسجد عند الدراري كيصلاحوا باش كيديروا فيهم الزيت البلديه اللي كيصيفطوها الوالدين مع الدراري مع لي زيليف. السؤال الثاني: comment était le narrateur après sa journée de lavage de l'école؟ داك النهار اللي كندوزو لو ناراتور كيغسل في ليكول وكيعاونوا كيغسلوا كينظفوا ليكول، كيفاش كان لو ناراتور في العشيه ديال داك لا جورني داك النهار؟ كيفاش كان؟ واش fatigué déçu fatigué mais fier épuisé dégoûté heureux et reposé؟ واش كان عيان ومتفاجئ؟ واش كان عيان fatigué يعني عيان، ولا يني fier ولا يني فخور بداكشي اللي دار؟ épuisé et dégoûté يعني épuisé الطاقه ديالو صافي انتهكها صافي سالات، و dégoûté يعني ما حاملش راسو ما عجبوش داكشي اللي دار، ou bien heureux et reposé ولا كان فرحان ومرتاح. دونك لو ناراتور بيان سور غيكون عيان fatigué ولكن فيير فخور بداكشي اللي دار. لا دوزيام كيستيون تتقول: pourquoi لاله زبيده empêcha سيدي محمد d'aller à l'école؟ علاش لاله زبيده شدات سيدي محمد وما خلاتوش يمشي لليكول؟ واش في نظركم حيت كانت فيه السخانه؟ واش بغات تديه القيصريه؟ او bien il voulait le punir، بغات تعاقبو pour sa dispute avec زينب، ولا بغات تعاقبو حيت دابز مع زينب، ولا il voulait l'emmener chez لاله عيشه، ولا بغات تديه معاها لاله عيشه. داكوغ، باش نعرفوا نجاوبوا خاصنا نعرفوا راسنا فين حنا في الشابيتر 6. داكوغ، هادشي طرا قبل عاشوراء. دونك علاش لاله زبيده شدات سيدي محمد؟ ماشي حيت كان مريض، وماشي حيت دابز مع زينب، وماشي حيت بغات تديه معاها لعند لاله عيشه، ولكن بغات تديه للقيصريه. هادشي علاش شداتو ما مشاش للمسجد. Pourquoi زبيدة voulait-elle emmener son fils à la قيصرية؟ علاش بغات تدي معاها ولدها للقيصرية في نظركم؟ واش il voulait lui acheter des habits؟ واش بغات تشري ليه حوايج العيد؟
ou bien elle voulait lui acheter un nouveau cartable ولا بغات تشري ليه كارطابل جديده ولا شكاره جديده. elle voulait lui acheter une chaînette en or ولا حيت بغات تشري ليه واحد السنيسله ديال الذهب. ou bien elle voulait lui faire couper les cheveux ولا بغات تحسن ليه شعره تقطع ليه شعره. فلا داركم دونك الجواب الصحيح هو حيت بغات تشري ليه حويجات ديال العيد وبيان ديال عاشوراء. هادشي علاش داتو معاها القيصريه. Pourquoi le narrateur est-il réprimandé par sa mère avant la sortie pour la قيصريه؟ دونك قبل ما يخرجوا يمشيو للقيصريه علاش عاتباتو الام ديالو علاش خاصمات عليه وغوتات عليه. واش il s'est disputé avec sa voisine زينب واش حيت دابس مع زينب ولا il n'a pas entendu les appels de sa mère alors qu'il jouait sur la terrasse ولا حيت ما سمعش الام ديالو ملي كانت تغوت عليه هو كان كيلعب في لا terrasse. il a refusé d'accompagner sa mère ولا غوتات عليه حيت رفض انه يمشي معها ويرافقها للقيصريه. ou bien il a taché sa جلابه بلونش ولا حيت وسخ الجلابه البيضاء ديالو. دونك الجواب الصحيح هو غوتات عليه الام ديالو خاصمات عليه حيت ما سمحهاش ملي كانت كتغوت كان كيلعب ما جاوبهاش وما سمحهاش داكشي علاش غوتات عليه. هادشي قبل الخرجه قبل ما يمشيو للقيصريه. Quels sont les objets achetés à la قيصريه par زبيده pour son fils؟ شنو شرات زبيده الابن ديالها من القيصريه؟ واش de la cotonnade blanche et une paire de babouches؟ واش شرات ليه لا كوتوناد ça veut dire واحد القطن كيشريوه هما كيوجدوا به لي فام ولا النساء كيوجدوا به سوا جلالب سوا كيوجدوا به الحايك اللي كيديروا عليهم او بيان كيوجدوا به قويمجات. دونك شنو شرات؟ واش شرات ليه لا كوتوناد وشرات اون بير باردون دو بابوش هي واحد شربيل او بيان de la cotonnade blanche et un gilet rouge ولا شرات ليه قطن شرات القطن باش تصايب ليه به شي حاجه وشرات معاه واحد جيلي روج او بيان واحد جيلي روج وجلابه بيضاء de la satinette noire et un gilet rouge ولا شرات ليه واحد لا ساتينات يعني واحد الثوب ديال الساتان ولا ساتينات كحل وشرات معاه واحد جيلي احمر. دونك ذكر باللي شرات ليه de la cotonnade blanche et un gilet rouge. السؤال تيقول à quoi servirait la cotonnade blanche achetée à la قيصريه؟ دونك علاش كانت كتصلح ديك لا كوتوناد ولا داك القطن اللي شرات لاله زبيده من القيصريه علاش شراتو شنو غدير به؟ واش à confectionner une جلابه pour سيدي محمد واش باش تحيك واحد جلابه سيدي محمد ولا باش تصايب ليه واحد لو شوميز واحد القميجه ou bien باش تصايب واحد لو توربون pour معلم عبد السلام ولا باش تصايب عمامه ديك لو توربون هو العمامه ولا داك اللي كيديروا فوق الراس بوغ المعلم عبد السلام الراجل ديالها الزوج ديالها او بيان كونفيكسيوني حايك ولا باش تصايب الحايك لراسها. دونك علاش تصلح ديك لا كوتوناد؟ بيان سور هي باش تكسي سيدي محمد وباش تقدا ليه هو دونك غتصايب ليه واحد القميجه ولا واحد لا شوميز لسيدي محمد. والسؤال الاخير comment le petit garçon s'imaginerait-il portant son gilet rouge le jour de العاشوراء؟ يعني كيفاش كان كيتخيل راسو نهار العاشوراء وهو لابس داك الجيلي احمر. واش كوم لو فقيه دو سون ايكول ولا واش كان كيتخيل راسو بحال الفقيه ديال المدرسه ديالهم كوم لو باشا دو لا فيل ولا بحال الباشا ديال المدينه او بيان كوم ان برانس دو ليجوند ولا كان كيشوف راسو كيتخيل راسو بحال واحد الامير ديال شي ليجوند يعني ديال شي حكايه ولا ديال شي قصه او بيان comme un marchand de la قيصريه ou bien كان كيشوف راسو بحال واحد التاجر ديال القيصريه كيبيع الحوايج في القيصريه وبيان كيبيع شي حاجه في القيصريه. يعني كيفاش كان كيشوف راسو سيدي محمد وهو لابس داك الجيل الاحمر كيفاش كان كيتخيل راسو؟ كان كيتخيل راسو كوم ان برانس دو ليجوند بحال شي امير ديال شي قصه ولا شي حكايه. دونك هكا كان كيشوف سيدي محمد راسو بداك الجيلي الاحمر. فوالا هذا الشابيتر 6. هادو هما الاسئله اللي بيرتينونط وبيان الاسئله اللي عندهم علاقه بهذا لو شابيتر والاسئله اللي كنلقاوهم بزاف وخاصنا نكونوا عارفينهم وعارفين الاجوبه ديالهم كم صا غنكونوا عرفنا لو شابيتر 6 وعرفنا شنو فيه وعرفنا الاحداث اللي كيدوروا فيه. هادشي علاش كيهضر لو شابيتر 6. انا لخصت لكم هادشي في هاد لي كيسيون هكايا خفافين ما فيهمش بزاف ديال التعقيدات حيت انا البرانسيپ ديالي والشعار ديالي سي كو نقراو ونجيبوا نقاط مزيانه بلا سامبليسيتي بدون تعقيدات بلا ما نعقدوا الامور بحوايج بساطين نديو معنا في راسنا واحد الباجاج ولا واحد المعلومات اللي هما بساطين ماشي معقدين بزاف. دونك
غنحبس لا فيديو حد هنايا بالنسبه لشابيتر 6. الفيديو الماجيه بيان سور غيكون فيها شابيتر 7. ما تنساوش ديروا لي ابوني واكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش اون فوا نحط لكم شي فيديو ان شاء الله يوصلكم وتشوفوه تمنيت وتستافدوا. ميرسي بور فوتر اتونسيون. à la prochaine.